السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في عروض جديدة من مرجان. اليوم جبت لكم هميزات زوينين صراحة ديال هاد les blenders، صراحة زوينين. كما كتشوفوا الاثمنه ديالهم كانوا منخفضين. انا حاولت نصور لكم كل حاجة بشوية باش هكا تشوفوا كل حاجة والثمن ديالها. وال qualité صراحة احسن qualité اللي عجبتني. انا جايكم la vidéo غادي نوريها لكم، هي هاد Moulinex. هاد Moulinex هادي صدقت لي انا شخصيا زوينة ما شاء الله، يعني فنه كتفرتت الحاجة، يعني راه كاتبين blunt force، يعني لواحد الدرجة اللي واعرة. واخا فيها 600 واط، ولكن عرفتو راه كترد الحاجة، يعني ما كتبقاش باينة، تتفرتت الحاجة. كاينين جوج الانواع، كاينين اللي ب 399، كاينين اللي ب 350. بحال دابا هاد الكبيرة هادي زايدة شوية في الثمن، ولكن راه الكاس راه كبير، دايرة ب 649. وكاينه الصغيرة ديالها ب 549، وكاينه ديال 400، كاينه ديال 350. انت والجهد ديالك. انتم كما كتشوفوا انا حاولت نصور لكم كاع الانواع اللي كاينين باش هكايا تاخذوا هكا فكرة. بحال دابا هذه كانوا دايرين ليها تقريبا 400 درهم، وفيها عامين ديال ال garantie كما كتشوفوا. هادشي راه فنه. وعاوتاني صورت لكم حتى ال hachoir. المهم صورت لكم شحال من حاجة اللي هكايا غادي تحتاجوها وتبغيو تعرفوا هكايا شحال الثمن ديالها. وكاينين عاوتاني هاد la marque Moulinex في هاد اللون هذا كحل، وكاينه هاد Moulinex هادي معروفة الثمن ديالها ما تنزلش على 899 دائما، هذا هو الثمن ديالها. يعني راه تتكون بعض المرات 1100، هذا هو اقل حاجة تيديروا هما في ال promotion ديالو. كاينه هاد la marque AEG، اللي مجربها يقول لنا في les commentaires واش زوينة واش صدقات. كاينين بعض الاخوات يكونوا شراو هادشي اللي، حيت هاد la marque هادي يلاه خرجت جديدة AEG. كاين هاد la marque Solac حتى هي زوينه، Toris ديال برا حتى هي زوينة دايرة 799. وكاينين هنايا les blenders، هذا ب 99 Toris، لا، عفوا MGS. MGS la marque ديالها صدقات ليا زوينه، عندي ال hachoir ديالها صراحة فن، يعني انا خديته ما ندمت عليه كيف فرتت ليا الحاجة. وكاينين هادوما ديال اللوز وتطحنوا فيهم هكايا الكفتة اللي بغيتو. كاين بوش، كاينه Moulinex، هنايا كاينه هاد la marque هادي 299. المهم ندوزو معكم لهاد الطويجن هذا، عجبني عرفتو راه كبير البنات، كبير بزاف، داير 299، عرفتو راه تبارك الله راه كبير. كاينه هاد الكراده هادي حتى هي زوينة البصله صراحة، كتخدمي بها غير بيديك. و la marque Tefal راها ماركة زوينة، ماشي شي وحده اللي زعما ماشي عملية، يعني الموس ديالها ماضي. كاينه في اللون خضر واللون gris، كتبقاي تجري غير داك الخويط تبقى تخدم ليكم مزيانه. كاين هدايا داير 109. صراحة البنات اكثرية منا، باش نجيكم الصراحة كنخدموا بهم اللي كنشريوهم دوك ديال 40 درهم 30 درهم ودغيا كيتقشروا لينا. ف la marque Tefal ملي كتشري شي حاجة اللي عملية ومعروفة في السوق يعني تتصدق، يعني نشري اللهم نشري واحد ولا نبقى كل مرة نشري هكا. انا هذه هي الفكرة ديالي. كاين هاد ال moule هذا تا هو 139. وكاين عاوتاني ال moule ديال الزاج ديال الفران، هدايا عن تجربه عندي تبارك الله، عرفتو راه تيصبر ما عمرو طرطق لا حتى شي حاجة. الزاج ديالو ثقيل راه ما قدرتش نهزو هنايا، دايرين معاه بواطه بلاستيكه فابور داير 109. وكاين هذا اللي فيه جوج دايرين 99، راه نفس la marque ديال ال moule الاولاني، نفس هاد la marque هادي. هاد la marque صادقة واعرة، خصوصا هاد la marque هاد بيريكس فنه. وكاينه عاوتاني هذا صغيور عجبني حليلو هكايا الفران داير 30 درهم ديال البديع، هما راه كاتبين عليه انه كيدخل الفران وال micro-ondes، يعني ما تيتهرش. انا راه صغيور وعجبني الشكل ديالو بحال هكا اللي بغى يدير كغاتا هكايا مزروب. وكاين عاوتاني هاد الطبيصل هذا راه كبير تبارك الله، راه غير في التصوير بان صغير، عرفتو راه تبارك الله كبير، saladier كبيرة، يعني راه يجي فيكم les pâtes في كل شيء، 35 درهم. وكاينين حتى بحالهم الزليفات بحال ديالهم، انا غادي نوريهم لكم حتى هما عجبوني، دايرين 7 دراهم صغيورين. نتوما كما كتشوفوا اللي بغى يديرهم هكايا ensemble كيجيو زوينين، خصوصا هاد اللوينات اللي كيعجبهم ال gris هكا كيجيو فنين. وكاينين هادو عاوتاني دايرين 5.90 درهم، كبيبرين ديال الحريره. وكاين نوع تاني اخر داير 7 دراهم 90. هما كما كتشوفوا اكثر دابا الزليفات، وراه تبارك الله راه كبيرين ماشي صغيورين. هادو اللي عجبوني دايرين 11 درهم، بحال داك ال saladier الكبيرة كيجيو هكايا ensemble فنين. وعرفتوا راه الزليفات كبارين يعني ماشي صغيورين، راه تبارك الله راه تجي فيهم شحال. كاينين هاد الطبيصلات هادو دايرين 40 درهم، هذا راه كبير ماشي صغيور. وكاين الصغير ديالو داير 25. كما كتشوفوا فيه الزواقه ديال الوريدات. هنايا كاينين انواع واشكال ديال الطبيصلات، ولكن انا اللي عجبني هما هاد النوع هادوما. صراحة ما عرفتش علاش عجبني هاد اللون، تيجي في المنايضر زويون. عرفتو راه حمقني، داير 29 درهم. كاينين هنا عاوتاني زليفات عاديين، ها هما كما كتشوفوا دايرين 10 دراهم، وراه كبيبرين ماشي صغيورين. كاينين دوك ديال 8 دراهم كيكونوا صغيورين. كاين عاوتاني هذا ديال les fruits، صراحة فن هدايا، راه كبيبر ماشي صغيور، راه في الهزة راه باين شحال كبيبر. وكاين عاوتاني هاد النوع هادوما دايرين ليهم 16 درهم، ما عرفتش واش على الزواقه ولا شنو. المهم كله كيمشي على قد جيبو. كنضحك معكم. كنتمنى انكم تخليو لي تعاليق زوينة وتشجيعاتكم، وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم باش هكا تتزيدوا تدعموني وتزيدوا تحفزوني باش هكا نبقى نصور لكم فيديوهات بزاف. المهم شوفوا معايا هاد السخان د الماء داير 60 درهم، راه فيه بزاف ديال الالوان، زويون صراحة. عجبني البوطه، حتى البوطه اللي عندهم ديال الضو. كاينين هاد الطويسات هادوما زوينين، ديروا فيهم زبيده، عسيله، اللي بغيتو، les fruits secs، هكايا اللي بغيتو، وتغطيهم ما يقيسهم حتى شي حاجة. وكاينه هادي كبيرة ديال 3 يترو دايرة ب 16 درهم، وهادي اللي كتنشف الحاجة دايرة 50 درهم. البنات اللي خداو هديه واش عملية ولا لا؟ انا بغيت ناخدها ولكن ما زعمتش عليها، هكايا ناخذهم بيناتنا الافكار باش نعرفوا شنو كاين. وهنا كاينين هاد الكويسات هادو دايرين لهم promotion، كتي تحتاجوا بوحديتك اتاي قهوة هكا تحطيه حداك. وكاينين هاد ال pack هادو ما حتى هما فنين service، راه تبارك الله فيه 16 15 pièces، المغرفه والطبسيل والزلافه ديالو، عرفتوا راه تبارك الله فيهم بزاف، دايرين غير 179 درهم. نتوما كما كتشوفوا يعني هذا جاني مرخصين فيه، حيت الا جيتو تاخذوا كل حاجة بوحديها غيتقام عليكم ما اكثر، يعني هذا بالنسبة ليا. وانتم كما كتشوفوا هذا هو ال service ديالو، كيجيو فنين. ايوا كان هذا هو الفيديو ديالي معكم هذا النهار، كنتمنى التشجيعات ديالكم وكنشكركم بزاف بزاف، وبسلامه عليكم.